وأنا في الطريق إليكم، وأنا أعبر فوق أحزاني مرغم على السير، وأنا في رحلة السفر الحزينة أقطع الصحراء بحر الرمال الموحشة، أقطعها كما تقطعني أحزاني، ألملم أضلعي ما بقي لي بعضا من قوة البنيان. صحراء هي أمواج من الذهب تصور طارة وتهدأ طارة، طارة ممهدة وطارة مبعثرة كأجزائي، طارة تشبهنا وطارة لا وجه للشبه. نتبدل نحن ونأتي بغير ما فينا، ولا تتبدل هي، تبقى كعادتها، لا تؤنس وحدتنا، لا حياة لها ولا شيء يحييها. وبينما وأنا في رحلة السفر الحزينة أقف قليلا، أقف لبعض الوقت، صوت ما يناديني يسألني البقاء، جمع حزين من ألف صوت وصوت يتشبس بي، يتبعني، يمد يدا يرجوني التمهل كمن كان يغرق في صمت. هنا همهمات وهنالك أصداء همس، شيء ما يتغير حولنا، تتبدل الأشياء، تتبدل العادات، لم تعد مثل قبل. فتلاحق قطرات الندى في سبق وفي شوق، تلتف الطيور حولنا تنوح أسرابا خلف أسرابا، ترتعد السماء تصور أمواج الذهب، يختلط البكاء بين أدمع السماء وبين أدمع الطير. حينها أفقد كل خرائطي، لا دليل ولا أثر، أتداعى كأوراق الشجر، يتبدل الكون حولي وكأن شيئا أصابه، وأنا في صحراء موحشة لا حياة لها ولا شيء يحييها، فمن أين يأتي الصوت ومن أين سرى؟ وإن كان صوتكم أنتم صوت الفداء، صوت منوار السرى، فأين شاهدكم وأين مسواكم وأين التاريخ ليحكي ما جرى؟ أين التاريخ ليتحدث عنكم ليعلي صوتكم منوار السرى؟ أين التاريخ وكل ما به من قصص الأمس ليثبت لليوم وللغد أن الدماء الغالية ما زالت تسري في دمي، تحيا بنبضي، يفيض بها قلب وفي، ولم تكن أبدا مهدرة. يوم ستتحدث الأرض، ستعانق السماء، سترفق بالطير، لن يختلط البكاء، ستبوح بكل ما خفي، لن تخفي أسرارا، سيعود كل مغترب يسكن موطنه، وسأبني لهم بيتا يكون مقصدا، وسأنصر الزهرة عند كل لقاء بيننا، وأقيم شاهدا يطاول النجمة، سأذكركم عند كل موعد وأعاود الذكرى، حينها وليس قبل سأتقبل عزاء، سلاما سلاما منوار السرى.